السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في الجزء الأخير من سلسلة تصحيح امتحان الوطني 2018 دور العادية مادة محاسبة. خلينا الجزء اللي فات في الأسئلة الأخيرة من هذا الامتحان هذا. بدينا خليناها في السؤال الخامس. Complétez l'extrait du tableau de redressement et de reclassement. Voilà. دونك هذا هو الطابلو ديالنا اللي عطينا، هذا هو رانكس انا رسمتو هنا. دونك خصنا نعمرو. شنو قالوا علينا؟ قالوا لنا عليه اننا لا فالور نيت كونطابل دي فري بريليمينير اي دو 53000. دونك حنا اش كنعرفو على الفري بريليمينير؟ كيتحيدو من لاكتيف ايموبيليزي وكيتحيدو من لي كابيتال بروبر. دونك كي موان 53000 غادي نحيدها من هنا وغادي نحيدها حتى من لي كابيتال بروبر. دونك هنا عندنا لي فري بريليمينير، عندنا اون بلو فالو ديال لي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك لي تي بي عندنا واحد البلو فالو. دونك شنو كيوقع ليه؟ غادي نزيدوه هنا 150000 وغادي يتزاد في لي كابيتال بروبر. دونك لي تي في بي عندنا واحد البلو فالو. شنو البلو فالو؟ اننا تزادت القيمه ديالهم ب 150000. بما ان تزادت القيمه حنا كنعرفو لي تي بي هما سون دي اكتيف ايموبيليزي. دونك غنزيدوهم في لاكتيف ايموبيليزي وبيان سور غادي نزيدوهم في لي كابيتال بروبر القيمه ديالهم. شنو عطاونا عاوتاني؟ قالك اون كريونس دوتوز de 24000 ne sera encaissée qu'en janvier 2019. يعني عندنا واحد الكريونس. دونك غنديروها كريونس. شنو عندنا؟ هاد الكريونس غادا تخلص حتى ل 2019. دونك غتولي ا لون تيرم، وبما انها غتولي ا لون تيرم خصنا نحيدوها من لاكتيف سيركولون ونزيدوها في لاكتيف ايموبيليزي. دونك غادي نزيدو 24000. وبما اننا ما عندناش هنا لاكتيف سيركولون دونك غادي نزيدها غير هنا وما عندي ما ندير تما. ما عنديش لاكتيف سيركولون باش نحيدها منه، ما عطينيش الكولون ديالها. شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا لومبران. مال لومبران شنو قالوا لنا عليها؟ قالوا لنا عليها هو انها فوالا اون فراكسيون، واحد الفراكسيون منها اي رومبورسابل اون مارس 2018. دونك غتخلص في مارس. اش كنعرف انا لي زومبران؟ لي زومبران هما سون دي ديت لون اي مويان تيرم على مده كبيره. دابا ولاو غيتخلصوا في مارس، يعني ولات المده صغيره باش نخلصهم. اذا غادي نحيدهم من هنا وغادي نزيدها هنا زائد 30000. دونك نقصتها من لي ديت اللي عندي ا لون تيرم وزدتها في لي ديت ا كور تيرم لانها غادي تخلص في مارس. دونك هنا شنو باقي ليا؟ باقي خصني نعمر هادو. كيفاش غنعمرهم؟ نبدا بهادي سهله. شنو عندي؟ عندي 250 وغادي نزيد على 30. دونك هي هادي زائد هادي. دونك هنا خصني نعمر الاولى فالور كونطابل. فالور كونطابل دونك شنو هي لا فالور كونطابل اللي غنقص منها 30 غادي تعطيني 350. هي 350 زائد 30. ديما الا هبطت، الا كنت لتحت وبغيت نطلع الفوق كنعكس الاشاره. دونك هي 350 زائد 30000. دونك شنو غنديرو هنا؟ تساوي 350 هادي زائد هادي، فوالا هي 380000. دونك هنا شنو مازال عندي؟
غادي ناخد تساوي هادي ناقص هادي زائد هادي. دونك لاحظوا معايا انا راه درت زائد هنا، درت زائد هنا. علاش درت زائد؟ لان زائد مع الناقص غتولي ناقص، دونك غتنقص. هي 1,397,000. فوالا دونك هنا ما معطيني لا لا فالور كونطابل لا لا فالور فينونسيير. دونك كيفاش غادي نلقاها؟ لاحظوا معايا هنا عندي الغاسيو دو فينونسمون بيرمانون. واش كيساوي هاد الغاسيو؟ كيساوي هادي على هادي، وهادي راه هي لاكتيف ايموبيليزي، لا فالور فينونسيير ديال لاكتيف ايموبيليزي. دونك غادي نهزها نحطها هنا، وغادي نعكس الاشارات ديالي باش نلقى الفوق. دونك اش كتساوي؟ كتساوي هادي ناقص هادي ناقص هادي زائد هادي. دونك انا درت ناقص لان الناقص مع الناقص غتولي زائد. هذا غير الاكسل، نتوما غديروا غتنقصوا هاد 24,000 وتنقصوا 150,000 وتزيدوا 53,000. دونك هي 1,129,000. دونك نمشي دابا للسؤال اللي وراه. السؤال اللي وراه شنو كيطلب مني؟ calculer le fonds de roulement propre de l'exercice. Donc, fonds de roulement propre de l'exercice. Le fonds de roulement propre de l'exercice كيساوي القاعدة شنو كتقول لي؟ كتقول لي هو أنه كيساوي لي كابيتال بروبر موان لاكتيف إيموبيليزي. غيعطينا 147,000 درهم. دونك هنا interpréter B عطاونا interpréter son évolution. Voilà, donc on va interpréter l'évolution dialogue. L'interprétation de l'évolution de fonds de roulement propre 2017 par rapport à 2016. Donc je vous mets là 2016 fonds de roulement chacun 2016 هو 120,000 fonds de roulement propre 120,000. شحال ولا عندي دابا 2017 147,000. دونك عندي واحد augmentation. دونك غادي نجي interpréter le fonds de roulement propre s'est amélioré de 27,000 dirhams. Donc فرق بيناتهم هو 27,000 dirhams. Il est passé de 120,000 dirhams en 2016 à 147,000 dirhams en 2017. Donc هذه l'interprétation. نمشيو للسؤال الموالي. السؤال الموالي شنو كيطلب منا؟ دونك هو 7A calculer le ratio de solvabilité. Donc le ratio de solvabilité شنو كيساوي؟ كيساوي التوتال اكتيف على التوتال ديال لي ديت. دونك هنا لاحظوا معايا هنايا دابا ديما غنخدموا بهاد الطابلو هذا، ولكن انا كيقول لي التوتال ديال لاكتيف، والاكتيف كنعرف فيه ان فيه لاكتيف ايموبيليزي وفيه لاكتيف سيركولون وفيه تريزورور اكتيف. دونك انا لاكتيف ايموبيليزي ولاكتيف سيركولون والتريزورور اكتيف منين غادي نجيبهم انايا وما ما عاطينهمش ليا؟ منين غادي نجيبهم؟ دونك منين غادي تجيبهم؟ غادي تستعقل ان في البيلون ديالي كيقول لي ان التوتال ديال لاكتيف كيساوي التوتال ديال الباسيف. يعني باش يكون البيلون ديالك مقاد خاص التوتال ديال لاكتيف يساوي التوتال ديال الباسيف. وانا التوتال ديال الباسيف عندي ها هو لي كابيتال بروبر ولي ديت لون اي موين تيرم ولي ديت ا كور تيرم. ها هو الباسيف كله عندي. يعني باش يكون عندي البيلون مقاد خاص لاكتيف يساوي ليا هادشي، وهادشي ها هو المجموع ديالو. اذا التوتال اكتيف غادي نجي للتوتال اكتيف. اش كيساوي التوتال اكتيف؟ التوتال اكتيف هو لا سوم ديال هادو بثلاثة اللي هما الباسيف. دونك التوتال اكتيف كيساوي التوتال باسيف هي 2,027,000
والتوتال ديال لي ديت شنو هو التوتال ديال لي ديت؟ التوتال ديال لي ديت هما جوج ا لون تيرم اي موين تيرم. دونك هي لا سوم، دونك مجموع ديال هاد الجوج هادو غيعطيني 630,000. اذا غاسيو دو سولفابيليتي اش كيساوي؟ كيساوي هاد التوتال مقسوم على هاد التوتال. دونك ناخدو غير جوج ولا الفاصلة، فوالا هي 3.22. 3.22. Calculer le ratio d'autonomie financière. Donc هنا سؤال ب. سؤال ب باش نكالكولي le ratio d'autonomie financière شنو خصني؟ الراسيو d'autonomie financière كيساوي الكابيتال بروبر على توتال ديال لي ديت. دونك انا عندي كابيتال بروبر هو هذا، والتوتال ديال لي ديت هما هادو اللي حسبت قبيله. اذا شنو غادي ندير؟ تساوي لي كابيتال بروبر هو هذا مقسوم على التوتال ديال لي ديت اللي هما هادو. شنو غيعطينا؟ دونك غادي يعطينا حتى هو، ناخدو جوج ارقام ورا الفاصله، دونك غيعطيني 2.22. Interpréter chacun des résultats obtenus. Donc l'interprétation شنو هي؟ L'actif de l'entreprise peut rembourser plus de 3 fois ses dettes. Donc لاحظتوا معايا ان ملي شديت لاكتيف وقسمته على التوتال ديال لي ديت عطاني 3.22، يعني ان التوتال ديال لاكتيف او لاكتيف ديالي راه ممكن انه يخلص ليا 3 المرات الكريديات ديولي لي ديت ديولي. متفقين؟ دونك لاكتيف دو لونتربريز بو rembourser plus de 3 fois ses dettes. L'interprétation. Tiens, l'entreprise compte plus sur ses capitaux propres que sur les dettes. يعني شنو؟ أن الشركة بما أن خرج ليا أكثر من واحد، هذاك يعني أن لي كابيتو بروبر هما كبر من لي ديت، يعني أن الشركة compte plus sur ses capitaux propres que sur les dettes. يعني كتعتمد الشركة كتعتمد على لي كابيتو ديولها أكثر ما كتعتمد على لي ديت ديولها. دونك هذا هو الجزء اللي كان المتبقي من الامتحان ديالنا. الله يوفقكم في امتحاناتكم، والى فيديوهات اخرى ان شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم.